أن تشارك في هذا، فهذا لك إفادة لك. لكن إن شاء الله تبارك وتعالى كل محاضرة بعد ما إن شاء الله ننتهي من الإخوة ينتهوا من تنسيقها سوف تكون إن شاء الله معنا. ليه يا إخوة إحنا بنتكلم في هذه الأمور؟ إحنا حضرنا محاضرات كثيرة، لكن من الفوائد اللي إحنا خرجنا بها، هل أنت معك كشكول كده يعني صغير والكشكول ده بتدون فيه كل ما تتعلمه؟ لو من أول حياتك كل معلومة تعلمها بتدونها، تجد بعد فترة من الفترات تراجع كل ما دونته، تجد عندك كم غزير من المعرفة ومن العلوم. طب إحنا لماذا يا إخوة الاهتمام بالسيرة؟ ما هو الناس ممكن يهتموا لك يتعلم عقيدة، يتعلم فقه، يتعلم تفسير، لكن السيرة يقول لك والله السيرة يعني الأمور يعني قصص بنقعد الشيخ يحكي لنا عن سيرة النبي صلى الله عليه وسلم. أنا سأقرأ عليه قبل بداية درس اليوم إن شاء الله اهتمام السلف الصالح بالسيرة، عشان ترى الفارق بينهم وبيننا، عشان نقول لك والله دروس السيرة ولا تهتم بالسيرة، تتعلم مغازي النبي صلى الله عليه وسلم وسيرة النبي صلى الله عليه وآله وسلم. سيدنا عمر بن الخطاب رضي الله عنه قال إن الله تعالى نهج سبيله وكفانا برسوله، الله نهج سبيله وكفانا برسوله صلى الله عليه وسلم، فلم يبق إلا الدعاء والاقتداء. يعني كأن سيرة النبي صلى الله عليه وسلم معروفة كلها من بدايتها إلى نهايتها. وقال زين العابدين ابن علي بن الحسين رضي الله عنهم أجمعين قال كنا نعلم، هم بيعلموا، كنا نعلم مغازي رسول الله صلى الله عليه وسلم كما نعلم السورة من القرآن. احنا بيعلموا مغازي النبي صلى الله عليه وسلم، يعني غزوات النبي صلى الله عليه وسلم وسيرة الرسول كما يعلمون أولادهم السورة من القرآن. يسألوا الرسول صلى الله عليه وسلم في غزوة بدر كم كان عدد المسلمين، ماذا حدث في المعركة، كيف كما يحفظ السورة من القرآن كما يحفظ سيرة النبي صلى الله عليه وسلم. وقال الإمام محمد بن شهاب الزهري رحمه الله علم السيرة علم الدنيا والآخرة، علم السيرة علم الدنيا والآخرة. وقال إسماعيل بن محمد بن سعد بن أبي وقاص رحمه الله أجمعين كان أبي يعلمنا المغازي والسرايا. هذا إسماعيل بن محمد بن سعد بن أبي وقاص، من جد سعد، وأبو محمد بن سعد بن أبي وقاص قال كان أبي يعلمنا المغازي والسرايا ويقول يا بني هذا شرف آبائكم فلا تضيعوا ذكرها، هذا شرف آبائكم فلا تضيعوا ذكرها. لما تيجي مسلم يقول له كده اسأله عن النبي صلى الله عليه وسلم أين ولد وهاجر متى، عن السنة القضاء في مكة والسنة القضاء في المدينة، كيف كانت حياة النبي صلى الله عليه وسلم في صغره، الأحداث التي سبقت مولد النبي صلى الله عليه وسلم، الأحداث التي سبقت البعثة، بعث النبي صلى الله عليه وسلم عمره كم سنة، ما تجد يا إخوة المسلمين. لكن هو طبعا بيحب يلعب كورة، بيحب ممثل ولا مطرب، تجي يعرف كل حاجة عنه، ولد فين وراح فين وغنى فين ووقف فين وحافظ أغانيه وحافظ كل وسيرة نبينا صلى الله عليه وسلم. فيقول هذا الإمام ابن الجوزي رحمه الله قال رأيت الاشتغال بالفقه وسماع الحديث، يشتغل بالفقه والطهارة والصلاة والصيام وحديث النبي صلى الله عليه وسلم، قال لا يكاد يكفي صلاح القلب إلا أن يمزج بالرقائق والنظر في سيرة السلف الصالح. وأنت تدرس فقه وحاجات في حاجة عايز أنت السيرة دي اللي بتحرك الإيه؟ بتحرك الإنسان. موقف من السيرة ممكن يغير حياته كلها. لابد يبقى القلب يمزج بتعلم به سيرة النبي صلى الله عليه وسلم. وقال ابن حزم الظاهري رحمه الله إن سيرة محمد صلى الله عليه وسلم لمن تدبرها تقتضي تصديقه ضرورة وتشهد له بأنه رسول الله صلى الله عليه وسلم حقا، فلو لم تكن له معجزة غير سيرته لكفى. يعني يقول إن النبي لو لم يكن له معجزة إلا سيرة النبي صلى الله عليه وسلم تكفي. أنت بس تدبر سيرة الرسول صلى الله عليه وسلم وتقف مع المواقف التي وقفها النبي صلى الله عليه وآله وسلم. وقال عبيد بن عتبة رحمه الله كنا نحضر مجالس
عبد الله بن عباس فيحدثنا العشية كلها في المغازي. من اللي بيحدثهم عن السيرة؟ عبد الله بن عباس. يقعد كل ليلة يحدثهم عن المغازي، وكان قد خصص جزءا من يومه لتدريس المغازي. المغازي يعني السيرة، سيرة النبي صلى الله عليه وسلم. وقال الخطيب البغدادي رحمه الله: تتعلق بمغازي رسول الله صلى الله عليه وسلم أحكام كثيرة فيجب كتابتها والمحافظة عليها. نتعلم الأحكام. لو قلت لك موقف من السيرة كم تتعلم من هذا الموقف؟ تتعلم منه أحكام كثيرة، أحكام فقهية وأحكام في العقيدة وأحكام في معاملتك مع الناس، في التربية لك ولأولادك، كله تعلم منين؟ من خلال سيرة النبي صلى الله عليه وسلم. قال ابن القيم رحمه الله: سيرة رسول الله صلى الله عليه وسلم مملوءة بالعبر والعظات والدروس والمبادئ العظيمة، وإن نحسب أن سيرة رسول الله صلى الله عليه وسلم وكمال عقله وخلقه واستقامته وسلامة ما يدعو إليه كل ذلك نفسه دعوة إلى الإسلام. في السيرة كل ذلك دعوة لمين؟ لدين الله تبارك وتعالى، في وسط غياهب الجهالة في الماضي، ولا يزال القوة الداعية إلى الإسلام في عصرنا الحاضر. وأننا نجد بعض الناس يسلمون إذا علموا السيرة النبوية أدركوا عقله وبعده مسلمون. إذا علموا السيرة النبوية وأدركوا عقله وبعده عن الأوهام والخرافات التي تسود العامة وتستهوي تفكير السذاج. ثم أيضا إخوة الله، ابن القيم رحمه الله له قول آخر قال: من هنا تعلم اضطرار العبد فوق كل ضرورة إلى معرفة رسول الله صلى الله عليه وسلم وبما جاء به، وتصديقه في كل ما أخبر، وطاعته في كل ما أمر، فإنه لا سبيل إلى السعادة والفلاح لا في الدنيا ولا في الآخرة إلا على أيدي الرسل. وإذا كانت السعادة للعبد في الدارين متعلقة بهدي رسول الله صلى الله عليه وسلم، فيجب على كل من نصح نفسه وأحب نجاتها وسعادتها أن يعرف من هديه وسيرته وشأنه ما يخرج به عن الجاهلين ويدخل به في عداد أتباعه وشيعته وحزبه، والناس في ذلك بين مقل ومستكثر. مقل ما سمع مرة في سنة. كم يقوم من درس السيرة؟ كم كتاب من السيرة قرأت؟ واحد يسأل في نفسه. بين مقل ومستكثر ومحروم، والفضل بيد الله يؤتيه من يشاء والله ذو الفضل العظيم. خلاص إخوة، إن شاء الله من هذه المحاضرة الأولى في سيرة النبي صلى الله عليه وسلم، وإن شاء الله في منهج نحاول نلتزم به. وهذا كما قلنا موضوع اختيار. طب واحد والله أنا كبر سني، يقول يا أخي عليك أن تلقى الله عز وجل حتى إذا مت تموت وأنت تموت وأنت تطلب العلم. تموت وأنت تطلب العلم. النبي صلى الله عليه وسلم قال: العلماء ورثة الأنبياء، إن الأنبياء لم يورثوا دينارا ولا درهما لكن ورثوا العلم، فمن أخذه أخذ بحظ وافر. لذلك الشافعي علي بن أبي طالب له أبيات قال: الناس من جهة التمثال أكفاء. الشكل يعني كلهم زي بعض. ناس من جهة التمثال أكفاء، أبوهم آدم والأم حواء، فما لفضل إلا لأهل العلم أنه على الهدى لمن استهدى أدلاء. ما قيمة المرء إلا ما قد كان يحسنه الناس موتى وأهل العلم أحياء. وذلك أنت تلقى الله عز وجل وأنت عالم خيرا من أن تلقاه وأنت جاهل. يبقى أنت أوعى الله بعد ما شاب الكتاب. أيوة الكتاب. الصحابة تعلموا، يعني الصحابة أسلموا إخوة، وكان الواحد فيهم اللي لسه طفل صغير ولا اللي أسلم وعنده 40 سنة و50 سنة و60 سنة و70 سنة و100 سنة. هل منعهم ذلك من أن يتعلموا العلم؟ لا، ما منعهم هذا أن يتعلموا العلم. أول حاجة احنا نذكرها إن شاء الله البشارة بالنبي صلى الله عليه وسلم، وصفة النبي صلى الله عليه وسلم في التوراة، وتبشير اليهودية بالنبي صلى الله عليه وسلم. عن عطاء بن يسار قال: لقيت عبد الله بن عمرو بن العاص رضي الله عنه فقلت: أخبرني عن صفة رسول الله صلى الله عليه وسلم. عبد الله بن عمرو بن العاص كان بيدرس التوراة،
فقابله فقال له أخبرني عن صفة النبي صلى الله عليه وسلم في التوراة. فقال أجل والله إنه لموصوف في التوراة بصفته في القرآن، يعني موصوف في التوراة بنفس الوصف اللي وصف ربنا فيه بالقرآن الكريم. في القرآن يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا ومبشرا ونذيرا وداعيا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا وبشر المؤمنين بأن لهم من الله فضلا كبيرا ولا تطع الكافرين والمنافقين ودع أذاهم وتوكل على الله وكفى بالله وكيلا. ده في القرآن. في التوراة قال يا أيها النبي إنا أرسلناك شاهدا وبشيرا شاهدا ومبشرا ونذيرا وحرزا للأميين أنت عبدي ورسولي سميتك المتوكل ليس بفض ولا غليظ. في وصف النبي صلى الله عليه وسلم في التوراة ليس فض ولا غليظ ولا صخاب في الأسواق. صخاب اللي طبعا صوته مرتفع في السوق في البيع والشراء. ولا يدفع بالسيئة السيئة، لا يقابل النبي صلى الله عليه وسلم بالسيئة بمثله، ولكن يعفو ويصفح. ولن يقبضه الله حتى يقيم به الملة العوجاء، أن يقول لا إله إلا الله ويفتح به أعينا عميا وآذانا صما وقلوبا غلفا. والحديث رواه البخاري. فتح الله به أعينا عميا، فتح الله بنبينا صلى الله عليه وسلم أعينا عميا وقلوبا غلفا وآذانا صما. بعد ذلك يا إخوة تبشير النبيين برسولنا صلى الله عليه وسلم وكيف كان أول أمر. عن أبي أمامة الباهلي رضي الله عنه قال قلت يا نبي الله ما كان أول بدء أمرك؟ أو أمام الباهلي بيسأل الرسول بداية أمرك كان إزاي كيف كان؟ قال دعوة أبي إبراهيم. ففي سيدنا إبراهيم دعا ربه تبارك وتعالى ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة كانوا من قبل في ضلال مبين. وبشرى عيسى عليه السلام مبشرا برسول يأتي من بعده اسمه أحمد. ورأت أمي نورا أضاءت منه قصور الشام. هذا من رواه أحمد وله شواهد. بعد ذلك يا أخوة نسب نبينا صلى الله عليه وآله وسلم. ينبغي أن تحفظ النسب، لم تحفظه احفظ ما تستطيع الحفظ في نسب النبي صلى الله عليه وسلم. ما نسب نبينا أفضل من نسب. ولن تحفظ جدك والله لأنها حفظ الجد العاشر والعشرين فتحفظ نسب النبي صلى الله عليه وسلم. قال الإمام البخاري رحمه الله هو أبو القاسم صلى الله عليه وآله وسلم محمد بن عبد الله بن عبد المطلب بن هاشم بن عبد مناف بن قصي بن كلاب بن مرة بن كعب بن لؤي بن غالب بن فهد بن مالك بن النضر بن كنانة بن خزيمة ابن مدركة. اسمه مدركة هذا اسمه عامر. ابن إلياس ابن مضر ابن نزار ابن معد ابن عدنان. وعدنان هذا من ولد إسماعيل. عدنان هذا من ولد إسماعيل. لذلك الإمام البغوي رحمه الله قال لا يصح حفظ النسب فوق عدنان. يعني آخر ما نحفظه من نسب النبي صلى الله عليه وسلم هو عدنان. وقال ابن سعد رحمه الله الأمر عندنا الإمساك عما وراء عدنان إلى إسماعيل. يعني من عدنان لإسماعيل كم ما نعرفش. لكن احنا الورد حافظين إلى مين؟ إلى عدنان. لكن معلوم أن عدنان هذا من ولد إسماعيل. قال الإمام ابن القيم إلى ها هنا معلوم الصحة متفق عليه. ها هنا معلوم الصحة متفق عليه بين النسابين ولا خلاف البتة وما فوق عدنان مختلف فيه ولا خلاف بينهم أن عدنان من ولد إسماعيل. يبقى عرفت النسب النبي صلى الله عليه وسلم ينتهي إلى مين؟ إلى عدنان. عدنان هذا منين؟ من ولد إسماعيل. من عدنان لإسماعيل وهذا توقف ما نعرفش النسب إلى هذا. يبقى الخلاصة في نسبه صلى الله عليه وسلم الثابت بلغ 22 رجل 22 رجل نسب النبي صلى الله عليه وسلم. واختلف من بعد 22 ده مختلف. لكن 22 اسم لرجل في نسب النبي صلى الله عليه وسلم هذا متفق عليه. الرأس الذي هو عدنان إلى إسماعيل ولا يثبت نسبا إلى آدم عليه السلام. والثابت قطعا أن إسماعيل ولد إبراهيم عليهما السلام. أخوال النبي صلى الله عليه وسلم
من بني زهرة، لأن النبي صلى الله عليه وسلم أمه آمنة بنت وهب. آمنة بنت وهب يلتقي نسبها مع والده والد النبي صلى الله عليه وسلم في كلاب ابن مرة. نسب أم النبي صلى الله عليه وسلم مع أبيه يلتقي مين؟ كلاب ابن مرة. وبعد كده بقية النسب إيه؟ نفس النسب إيه؟ واحد. الذي سمى نبينا صلى الله عليه وسلم بهذا الاسم، من اللي سماه؟ محمد صلى الله عليه وسلم. الذي سمى نبينا صلى الله عليه وسلم بهذا الاسم وجده عبد المطلب، وأمه رغبة منهما عن أسماء أهل بيته. اسماء طبعا كان في الجاهلية عبد العزة وعبد الدار وعبد هبل وعبد اللات، وكان عندهم أسماء وحرب وصخ وكلب، وطبعا تجد يعني أسامي كثيرة. وذلك كان العرب يقع فيهم، يعني أقول لك إحنا إيه، تجد مثلا العبد اللي عنده يسميه اسم حسن، وابنه يسميه اسم وحش. يعني اسم يعني يقول لك ايه، يسموه اسد، يسميه حرب، يسميه صخر. وتلاقي الخادم اللي عنده تسميه تامر. تامر ده اللي بيعمل التمر. تعرف ده اسمه تامر، وتامر ده اللي بيعمل التمر. خلاص؟ فبيسمي هذا. فطبعا يسمون غلمانهم العبيد اللي عندهم لهم. يبقى يسمي العبد ليه هو، عشان هو روح يا تامر تعالى ليس حاجه ولا فيه. طب وابنه بيسميه صخر وحرب وغضنفر، ويسميه الاسامي. يقول لك ويسمي اولادهم لمين؟ لاعدائهم. عشان يقول لك لما يكون في معركه ولا حاجه يقول لك من قائد المعركه؟ حرب، ومن معه صخر، ومن معه مش عارف. تسمع انت عمليه تلاقي ايه؟ يعني يقول لك الاعداء يحصل من الرعب بسبب هذه ايه؟ بسبب هذه الاسماء. تيجي طبعا محضر لهم ايه؟ قط ونمر، وطبعا اسامي برضه ايه؟ في المقابل. طيب يبقى الذي سماه بذلك من؟ جده وامه، رغبة عن اسماء اهل بيته. خلاص؟ لانه اول من سمي بذلك محمد صلى الله عليه وسلم. كذلك اراد الله ان يحمده اهل السماء واهل الارض. يحمد في السماء ويحمد في الارض. طيب ايضا اخوتي في الله، لابد ان تعلم ان النبي صلى الله عليه وسلم اعلى واطهر اهل الارض نسبا. تعرف ده لازم كده. اعلى اهل الارض واطهرهم نسبا هو رسولنا صلى الله عليه وسلم، وقوما قبيله. ولذلك من طعن في نسب النبي صلى الله عليه وسلم أو شك أو استهزأ أو غمز أو لمز في نسبه صلى الله عليه وسلم فقد وقع في الكفر الأكبر المخرج من الملة. وتعلم أن النبي صلى الله عليه وسلم أحسن الناس وأعلاهم أفضلهم نسبا وبيتا وقبيلة. من طعن في نسبه أو غمز فيه فهو كافر، يخرج من ملة الكفر أكبر مخرج من ملة الإسلام، فيكون طبعا حلال الدم والمال. يبقى قال النبي صلى الله عليه وسلم في ذلك عن واثلة بن أسقع رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: إن الله اصطفى من ولد إبراهيم إسماعيل، واصطفى من بني إسماعيل كنانة، واصطفى من كنانة قريش، واصطفى من قريش بني هاشم، واصطفاني من بني هاشم. هذا رواه مسلم والترمذي وأحمد. النبي ربنا اختار من ولد إبراهيم إسماعيل عليه السلام، اختار من إسماعيل كنانة، ممكن اختار قريش، من قريش اختار بني هاشم، وبني هاشم اختار مين؟ النبي صلى الله عليه وسلم. وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: بعثت من خير قرون بني آدم قرنا، فقرنا حتى بعثت من القرن الذي كنت فيه. رواه البخاري وأحمد. النبي صلى الله عليه وسلم كذا قال عن نفسه. قال أبو سفيان حين سأله هرقل طبعا نحن كلنا نعلم حوار هرقل مع أبو سفيان. أبو سفيان كان في تجارة بلاد الشام، فهرقل طلب أن يأتوا له ببعض الأعراب عشان يسألهم على مين؟ على الرسول صلى الله عليه وسلم. فكان ممن أخذوا أبو سفيان، فسأل: أيهم أقرب نسبا فيكم؟ نسب للنبي صلى الله عليه وسلم. فقام أبو سفيان قال: أنا. فطبعا بدأ
هرقل يسأل أبو سفيان عن مين؟ عن النبي صلى الله عليه وسلم بعد الأسئلة. فمن جملة ما سأله قال كيف نسبه فيكم؟ نسب النبي صلى الله عليه وسلم فيكم كيف كان؟ قال هو فينا ذو نسب. قال هرقل هو ذلك سألتك عن نسبه فذكرت أنه فيكم ذو نسب، فكذلك الرسل تبعث في نسب قومها. ربنا يصطفي نبي من الأنبياء ما بعثوش من النسب، إنما نسبه أشرف نسب، ما يبعث من سطة الناس أو من السفلة، إنما يأتي النبي صلى الله عليه وسلم من خيرة النسب، من أفضل القلب. وكذلك الأنبياء يبعثون في أنساب قومهم. وقال النبي صلى الله عليه وسلم خرجت من نكاح ولم أخرج من سفاح، في رواية ولم يصبني من سفاح الجاهلية شيء، من لدن آدم إلى أن وضعني أبي وأمي. العرب كان عندهم أنكحة كلها أو أغلبها فاسدة ما عدا نكاح واحد. النبي صلى الله عليه وسلم قال خرجت من نكاح شرعي، لم يأتي من سفاح من زنا ولا من شيء، إنما أتى من خير الناس من خير الناس نسبا. قال ابن القيم رحمه الله اسم الرسول صلى الله عليه وسلم محمد، وهو صلى الله عليه وسلم محمود عند الله ومحمود عند ملائكته ومحمود عند إخوانه من المرسلين ومحمود عند أهل الأرض كلهم. نسب النبي صلى الله عليه وسلم. خلاص يا إخوان؟ طيب بعد كده تكلم عن حادثة الفيل. في عهد عبد المطلب بن هاشم جد النبي صلى الله عليه وسلم وقعت حادثة الفيل التي تزامنت مع العام الذي ولد فيه النبي صلى الله عليه وسلم. الرسول ولد امتى؟ في عام الفيل، هذا إجماع علماء على ذلك. فعندما رأى أبرهة الحبشي نائب ملك الحبشة أن العرب والحجاج يتوافدون على البيت العتيق في مكة، في كل عام بنى كنيسة كبيرة بصنعاء واسمها كليس، وأراد أن يصرف العرب والحجاج إليها بدلا من البيت الحرام بمكة. فسمع بذلك رجل من بني كنانة فصار إليها ودخل الكنيسة ليلا ولطخ جدرانها بالعذرة فلما علم بذلك أبرهة غضب وقرر أن يهدم الكعبة، صار بنفسه يقود جيشا عدده 60,000 رجل، عدد كبير هذا العرب، وكان في جيشه عدد من الفيلة، فمضى يشق طريقه إلى مكة حتى وصل إلى شرق مكة عند جبل يبعد عن البيت الحرام 20 ميلا وكيلو، يعني ميل أو كيلو، خلاص بعيد عن مكة. فساق أبرهة أموالا لقريش منها 100 بعير لعبد المطلب، فجاء عبد المطلب وكان سيد قريش وقابل أبرهة، وطبعا أبرهة قابل عبد المطلب وأجله وأكرمه وقال له ما حاجته؟ قال حاجتي أن يرد الملك علي 200 بعير التي أخذها. فقال أبرهة كنت أعجبتني حين رأيت ثم زهدت فيك حينما كلمتني، يعني لما شافوا كده هابوا ورفعوا أكرمه فيقول له إيه حاجتك؟ كان منتظر يعني ترجع بالجيش ولا تدخل البيت، فبيقول له أنا عايز الايه؟ 100 بعير. قال له فلما قلت لي عايز 100 بعير فزهدت فيك، خلاص فزهدت فيك حين كلمتني، تكلمني في 200 بعير وتترك بيتا ودينك ودين آبائك وقد جئت لأهدمه ولا تكلمني فيه، تسيب دينك ودين آبائك وأجدادك ولا تكلمني في البيت في الكعبة. قال عبد المطلب أنا رب الإبل وإن للبيت ربا سيمنعه، رب الإبل وللبيت ربا سيمنعه. قال ما كان يمتنع مني، ده أبرهة يقول لي يمنع بيت ولكن مش همنعه من إيه؟ مش همنعه مني، خلاص يعني أنا سأدخل البيت سأدخله. قال أنت وذاك. ولجأت قريش إلى الجبال وجلست تنظر ماذا يصنع أبرهة وجيشه. فعندما أراد الدخول إلى مكة توجهوا بالفيلة وكان معهم فيل اسمه محمود، فلما قربوا من مكة برك الفيل فضربوه ليقوم فأبى، ولما غير وجه الفيل بغير اتجاه مكة قام الفيل وهرول، ثم أرسل الله طيرا أبابيل تحمل حجارة لا تصيب أحد إلا أهلكت، كما قال الله عز وجل
ألم تر كيف فعل ربك بأصحاب الفيل ألم يجعل كيدهم في تضليل وأرسل عليهم طيرا أبابيل ترميهم بحجارة من سجيل فجعلهم كعصف مأكول. هذه الحادثة وقعت في سنة 571 ميلادية. سنة كام؟ عشان تحفظ التواريخ. 571 ميلادية، قبل مولد رسول الله صلى الله عليه وسلم بحوالي شهر ونصف تقريبا. قبل ميلاد النبي صلى الله عليه وسلم، حادثة الفيل وقعت قبل ميلاد النبي صلى الله عليه وسلم بشهر ونصف تقريبا. طيب، بعض الفوائد اللي احنا هناخدها من قصة أصحاب الفيل. الفائدة الأولى، حادثة الفيل جاءت لتبرز وتعلي مكانة قريش بين سائر القبائل العربية، فهي القبيلة التي حميت، وإن لم تكن هي المقصودة إنما جاءت تبع أرضها، هي الأرض التي حرست وسائر القبائل انتصر عليها أبرها واستباح أرضها عندما كان سائرا إلى مكة تقوده الغيرة والحسد النصراني. أبرها عندما قدم إلى مكة كل قبيلة أو بلد كان يمر عليه كان يحتل هذه البلد ويأخذها خلاص وينتصر عليه، ما عدا مكة. هل حفظت مكة لأجل أهلها؟ إنما إكراما لبيت الله عز وجل. وإحنا قلنا قبل ذلك يا أخوة، لماذا لم تكن قريش هي التي تدافع عن البيت؟ لعل ينشر الفضل ولأن لا يكون الرسول عبدا لأن احنا قلنا يا أخوة نعم لأنهم ليسوا أهلا لأن ينصروا. مين يا أخوة الكفار دول يحموا بيت الله تبارك وتعالى؟ المشركين اللي بيعبدوا الأصنام هم ليسوا أهلا لأن ينصر البيت على أيديهم. ولذلك احنا بنقول بيت المقدس الآن في يد اليهود. لماذا؟ احنا الجيل اللي انت شايفه هذا ليس أهلا لأن يفتح بيت المقدس على يديهم. لأن لو احنا كنا نستحق أن يفتح بيت المقدس على أيدينا أرسل الله عز وجل لنا من يكون فتح بيت المقدس على يديه. لكن احنا طبعا لا نستحق هذا الشر، لا نستحق هذا الشر. كل واحد قال لك والله نستحق، والله انظر في أسواق المسلمين وفي شوارعهم وفي بيوتهم وفي أحوالهم وفي تعاملاتهم عشان ترى بس والله احنا نستحق ولا لا. الأمر الثاني فقال العلماء إن أبرهة لو دخل مكة سوف يسترق كل من فيه، يصبح رقيق وعبيد. طب الرسول كان حملا في بطن أمه، لو أخذ أم النبي صلى الله عليه وسلم يبقى الرسول عندما يولد يكون عبدا لمن أخذها. قالوا فأبى الله عز وجل إلا أن يكون عبدا لله عز وجل. الله عز وجل أن يكون عبدا لله تبارك وتعالى. قال ابن هشام فلما رد الله ملك الحبشة عن مكة وأصابهم ما أصابهم من النقمة أعظمت العرب قريش فقالوا هم أهل الله قاتل الله عنهم كفاهم مؤنة عدوهم. يعني العرب هابد قريش هذا ايه الأهل الله خلاص يقولون طبعا أن ربنا دافع الله عز وجل عنه. قال تعالى الأمر الثالث أولم يروا أن جعلنا حرما آمنا وتخطف الناس من حولهم فبالباطل يؤمنون وبنعمة الله يكفرون. قال الشيخ طبعا محمد طاهر بن عاشور في تفسيره هذا تذكير خاص لأهل مكة إنما خصوا من بين المشركين من العرب لأن أهل مكة قدوة لجميع القبائل. ألا ترى أن أكثر القبائل العربية ينتظرون ماذا يكون من أهل مكة؟ فلما أسلم أهل مكة يوم الفتح أقبلت الوفود من القبائل معلنة إسلامهم. هم دول قريش اللي كانوا يعني والقبائل بتنظر ماذا تفعل. لما دخلوا في الإسلام في فتح مكة جاءت كل القبائل بعدها تسلم بين النبي صلى الله عليه وسلم. موقف عبد المطلب وهو مشرك يوحي للمسلم وجوب الاعتماد على الله سبحانه وتعالى والتوكل عليه الثقة بنصره. فإن كان هذا كلام عبد المطلب يقولها وهو واثق أن لهذا البيت ربا سيتولى حمايته، فماذا يقول المسلم الذي يغفل عن نصر الله لدينه ونبيه وعباده الصالحين؟ كان الله عز وجل عبد المطلب قال للبيت رب يحميه. لم يقل أيضا الإسلام دين إن لم ينصر بنا سننصر بنا. بس الحصر لما يأتي الله عز وجل بقوم ينصر به الإسلام دوننا. لكن هل ثقتنا يا أخوة مهما تكالب أعداؤنا عليه اللي ممكن يقطع الإسلام ينتهي الإسلام من الأرض ولو المسلمين أبدا؟ إن هذا دين الله عز وجل والله تولى حفظه
وتولى نصر المؤمنين، فلن تباد هذه الأمة أبدا مطلقا. فإذا كان هذا حل عبد المطلب يقول البيت رب يحميه، نقول برضه الإسلام رب يحميه إن شاء الله. خلاص يا إخوة؟ قال شيخ الإسلام ابن تيمية الخامسة: وأما الكعبة فإن الله شرفها وعظمها وجعلها محرمة، فلم يمكن الله أحدا من إهانته لا قبل الإسلام ولا بعده، بل لما قصدها أهل الفيل عاقبه بالعقوبة المشروعة الحرمة به الله الحرام. روي أن ابن عمر رضي الله عنهما نظر يوما إلى الكعبة قال: ما أعظمك وأعظم حرمتك، والمؤمن أعظم حرمة عند الله منك. قيل هذا أيضا مرفوع إلى النبي صلى الله عليه وسلم. قال ابن القيم رحمه الله: وكان أمر الفيل تقدمه قدمها الله عز وجل لنبيه صلى الله عليه وسلم، وإلا فأصحاب الفيل كانوا نصارى أهل كتاب، كان دينهم خيرا من دين أهل مكة بالذات، لأنهم كانوا عباد أوثان، ونصرهم الله على أهل الكتاب نصرا لا صنع للبشر فيه، وكان إرهاصا وتقديما للنبي صلى الله عليه وسلم الذي خرج من مكة وتعظيما للبيت الحرام. شوفوا العلماء يقول لك من اللي أفضل؟ أبرهة اللي هم نصارى ولا مشرك قريش بيعبدوا الأصنام؟ أبرهة. ومع ذلك ربنا حمل بيت، قال لماذا؟ إرهاصا لبعثة النبي، تقديما قدمها الله لبعثة نبيه صلى الله عليه وآله وسلم. في أخوة برضو أمر مهم الثامنة: الشيخ محمد بن صالح العثيمين رحمه الله قال: إنما حمى الله عز وجل الكعبة في حادث فيه، مع أنه في آخر الزمان سوف يسلط عليها رجلا من الحبش يهدمها حجرا حجرا حتى تتساوى بالأرض. الله عز وجل قال في كتابه: جعل الله الكعبة البيت الحرام قياما للناس. العلماء قالوا الدين قائم طالما الكعبة موجودة، حج الناس حوله. وفي آخر الزمان النبي صلى الله عليه وسلم قال: كأني أنظر إليه أسود أفحج، يعني مباعد بين الفخذين، ينقضها حجرا حجرا، يعني يهدم الكعبة حجر حجر. ولذلك الرسول قال: استمتعوا بهذا البيت إنه هدم مرتين ويرفع في الثالثة. مرتين ويرفع في الثالثة. طبعا تقوم الساعة ما وجد في كعبة ولا حج، وخلاص مفيش حج، وهذا ايه ساعة في آخر ايه؟ في آخر الزمان مع المبقى من السنة. وضع الشيخ ابن صالح العثيمين يقول إن في آخر الزمان يسلط عليها رجل مع أن لم يمكن منها ايه؟ أمرها، لأن قصة أصحاب الفيل مقدمة لبعثة الرسول صلى الله عليه وسلم التي يكون فيها تعظيم البيت. وأما آخر الزمان فإن أهل البيت إذا أهانوه وأرادوا فيه بإلحاد بظلم ولم يعرفوا قدره، حينئذ يسلط الله عليهم من يهدمه حتى لا يبقى على وجه الأرض. ولهذا يجب على أهل مكة خاصة أن يحترزوا من المعاصي والذنوب والكبائر لئلا يهينوا الكعبة فيذلهم الله عز وجل. في عهد النبي صلى الله عليه وسلم لما مكن أبرار المدن في حياة النبي وتعظم هذه الايه؟ تعظم هذه في آخر الزمان الكفر والشرك والإلحاد بالله عز وجل ويعاقبهم المولى تبارك وتعالى بها. أيضا يا إخوة إن حادثة الفيل درس لكل من تسول له نفسه الاعتداء على حرم الله، والله عز وجل يتولى حمايته في كل زمان. العاشرة أن الله عز وجل إذا أراد شيئا عظيما قدم له أمرا عظيما. ربنا يقول شيء عظيم قدم له شيء عظيم. خلاص تمثل أو تمثل هذا وذلك بحادثة الفيل وأصلائها بين القبائل وبقدوم مولد النبي صلى الله عليه وسلم. كان حادث الفيل ده يا أخوانا يعني أمر عظيم جدا. القبائل كلها تكلمت عنه وحكت ما عدد ليه لأبرهة عندما جاء لهذه الكعبة، فبعده وعقبه بأمر عظيم وهو مين؟ وبعثة النبي صلى الله عليه وآله وسلم. مولد نبينا صلى الله عليه وسلم تزوج عبد الله بن عبد المطلب بآمنة بنت وهب من بني زهرة، ثم خرج إلى الشام وبالتحديد لمدينة غزة في فلسطين في عير لقريش للتجارة. فلما انصرفوا في طريقهم العودة إلى المدينة
توقف عبد الله وأخواله من بني النجار وقد أحس بالمرض وأقام عندهم أياما ثم مات ودفن بالمدينة، ورسول الله صلى الله عليه وسلم جنين في بطن أمه، وكان عمر والده 25 سنة. والد النبي لما توفي كان عنده كام؟ 25 سنة. النبي كان جنين في بطن أمه لم يولد. طبعا قال العلماء المجمع عليه أنه عليه الصلاة والسلام ولد عام الفيل، والصحيح يوم مولد النبي صلى الله عليه وسلم يوم الاثنين، وذلك لحديث أبي قتادة الأنصاري رضي الله عنه عن صوم يوم الاثنين، فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم: ذلك يوم ولدت فيه وبعثت وأنزل علي فيه. رواه مسلم وأبو داود. وولد فيه خلاص، وبعث النبي صلى الله عليه وسلم فيه وأنزل عليه، نزل عليه القرآن في يوم الاثنين. يبقى بالإجماع أنه في عام الفيل، أنه يوم الايه؟ يوم الاثنين. والمجمع عليه مكان مولد النبي صلى الله عليه وسلم، أنه ولد فين؟ ولد في مكة. فين ولد في مكة؟ أقوال. القول الأول في الدار الكائنة في شعب بني هاشم، دار كان في شعب بني هاشم. القول الثاني الدار الكائنة عند الصفر، دار عند الصفر والتي ولد فيها النبي صلى الله عليه وسلم. كانت القابلة من النساء المهتمة برسول الله صلى الله عليه وسلم هي الشفاء أم عبد الرحمن بن عوف، التي يعني ولد النبي صلى الله عليه وسلم على هذه المرأة القابلة يمين الشفاء أم عبد الرحمن بن عوف. الصحيح أن النبي صلى الله عليه وسلم ولد في ربيع الأول. يوم امتى يا إخوان؟ 9 وهذا الصحيح، 9 من ربيع الأول عام الفيل بمكة. لكن طبعا 12 هذا مختلف. من الصحيح من أقوال العلماء أنه ولد يوم 9 ربيع الأول. طب احنا يوم نحتفل بالمولد نحتفل امتى؟ يوم 12. 12 هذا يوم وفاته قولا واحدا. خلاص يا إخوان؟ تعرفوا طبعا لسه اتكلم عن المولد ده لسه الدرس القادم إن شاء الله. خلاص يبقى في يوم الايه؟ 9 يوافق الشهر الميلادي كام؟ الشهر الذي يسمى أبريل. أبريل هو شهر كام؟ شهر 4. اليوم يا إخوة اليوم 22 يبقى 22 أبريل سنة 751 من ميلاد المسيح. خلاص 571 خلاص 571. يبقى وإمتى ولد؟ يبقى كان في يوم الاثنين 9 شهر ربيع الأول عام الفيل بمكة. لازم كل هذا إن شاء الله يحفظ. خلاص. طيب قال الحافظ ابن كثير في آخر حاجة: بعد ولادته صلى الله عليه وسلم أرسلته أمه إلى جده عبد المطلب فأخذه ودخل به الكعبة، ولما كان يوم 7 ذبح عنه ودعا له قريشا، فلما أكلوا قالوا: يا عبد المطلب ما سميت ابنك الذي دعيتنا على وجهه؟ قال: محمدا. قال: كيف سميت باسم ليس لأحد من آبائك وقومك؟ قال: إني أرجو أن يحمده أهل الأرض أحمده أهل السماء. وهذا الاسم محمد غير طبعا يمكن غير معروف في الجاهلية إلا عدة أشخاص سماهم آبائهم بهذا الاسم لما سمعوا بأن نبيا سيبعث اسمه محمد ورجاء أن يكون هو. ثم إن الله سبحانه وتعالى حمى كل من تسمى بهذا الاسم في ذلك الوقت بأن يدعي النبوة أو يدعيها له أحد أو يظهر عليه أمر يشكل على أحد. كل حتى اللي تسموا بهذا الاسم ما ظهر عليهم علامة حتى تسأل بإيه يعني تدخل الريب ولا حاجة. هو ممكن يكون إيه؟ ممكن يكون نبي. طبعا وقفات مهمة في تاريخ ميلاد النبي صلى الله عليه وسلم. أول حاجة أن ميلاد رسول الله صلى الله عليه وسلم لا يرتبط بعبادة معينة من العبادات، ولم يشرع فيه أي نوع من العبادات احتفالا كان أو ذكر. الشيخ قلنا في ميلاد الرسول احتفال معين يقيم الصدقات والحلوى، وطبعا تجد الناس يعني يقيمون الليالي وإنشاد الشعر وإلقاء الخطب، هذا كله بدعة. هذا الرسول فعل هذا؟ فعل. أبو بكر الصديق فعل، عثمان بن عفان، الصحابة، التابعين. طب السنة الأولى، ال100 الأولى من الهجرة، ال100 الثانية، ال100 الثالثة، ال100 الرابعة ما يعرفوش مولد. إمتى بدأ؟ مع الدولة الشيعية التي حكمت مصر. الدولة تسمى بصورة من الدولة الفاطمية، ثم بدأوا. يبقى أنت بتحتفل بالمولد، قدوتك وأسوتك مين؟
لا مش النبي، الحاكم بأمر الله. حاكم بأمر الله هذا الرجل الذي يعبد إلى الآن في زمان. خلاص يا أخوة، يدل البحث والتحري والجمع بين الأقوال من أهل العلم في يوم مولد رسول الله صلى الله عليه وسلم على مدى المحبة العظيمة لهذا النبي العظيم والعناية بسيرته وتاريخه. العلماء يهتموا إمتى ولد ومتى ويحققوا الأقوال ويذكروا اهتمام حتى بمولد رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم. خلاص يا إخوة، طبعا قال المحققون وده مهم آخر شيء لم يثبت بطريق صحيحة، ولكن اشتهر القول بأن عند مولد النبي صلى الله عليه وسلم سقطت 14 شرفة من إيوان كسرى، وخمدت نار فارس، وغاضت بحيرة ساوة، وانهدمت المعابد التي حول هذا كله لم يرد. كل ده لم يحدث. خلاص تجد صاحب البردة يقول لك وساء ساوة أم غاضت بحيرتها ومش عارف تلك مش عارف إيوان كسرى طبعا قاعد يقول لك يعني ايه إيوان كسرى سقط، وطبعا بحيرة ساوة غاض ماؤها، ونار فارس انطفئ. كل هذا ما لم يحدث، لم يرد قول صحيح أن هذا ايه أن هذا حدث. وفي الصحيح كفاية. جعلني الله وإياكم ممن يسمعون القول يتبعون أحسنه. اللهم ارزقنا حب رسول الله الصادق، اللهم احشرنا تحت لوائه، اللهم احنا على سنته وتوفنا على ملته، اللهم لا تفرق بيننا وبينه حتى تدخلنا مدخله، اللهم أوردنا حوضه واحمل لنا شفاعته، واسقنا بيده الشريفة شربة هنيئة لا نظمأ بعدها أبدا. سبحانك اللهم وبحمدك أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.